اهلا ومرحبا بكم على القناه. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال النهار ديال اليوم. ان شاء الله غادي نتقاسم معكم مقتطفات من داكشي اللي درت هذا الاسبوع. حاولت نصور لكم غير شويه شويه، سمحوا لي بزاف غبرت عليكم. غادي كذلك نتقاسم معكم الطريقه ديال هذا الكلاص اللي كيجي رائع ولذيذ بزاف، والمكونات ديالو جد بسيطه. كذلك واحد الهديه اللي خديتها للحمايه لانه كاين العيد ميلاد ديالو، فبقاو معايا وكما العاده لايك قبل ما تكملوا لا فيديو. بالنسبه للبشره ديالي هذا النهار استعملت هاد لا كريم اكسفوليونت دوس من عند بيكسي او ان بيلينغ اللي تقدروا تستعملوه حتى شكل يومي مكتوب فيه. انا كنديرو تقريبا كل يومين هكا، كنقشر به الوجه ديالي باش كيتنظف عن عمق. هذه هي لا تكستور ديالو كما كتشوفوا. ملي كنحركوه هكا كيدير واحد الحبيبات رقاقين اللي هما ما كيأذيوش البشره. كذلك استعملت ماسك من عند بيكسي. هذا الماسك هذا ديال الطين اللي كينشف شويه البشره ولكن كيخلي واحد اللمعه وواحد النضاره زوينه. هذه هي لا تكستور ديالو، يعني كنديرو سورتو في لا زون تي. كتكون عندي ميدمه، كنخليه 5 دقائق ومن بعد كنغسل وجهي مزيان. هاد النهار توصلت بجوج ديال لي كولي من عند هاد لا مارك ريجنس بارك اللي كيديروا هاد النوع ديال المخبوزات الامريكيه، البانكيكس، الباغيل، الموفن. وغادي نجرب ان شاء الله البانكيكس الفطور معاكم. صباح النور عليكم الغزالات ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال النهار ديال اليوم كي درتو مع المهم مع الناس، خصوصا دابا ورا رمضان راكم عارفين كيكون مقلوب لينا الناس، مقلوب لينا كل شيء. واش قديتوه شويه؟ كيفاش دايرين نتوما بصحتكم؟ المهم انا هاد اليومين ما صورتش لكم على حساب داك الكاردا مونجي اللي كنت كنقادو. كانت عندي الروينه في الكوزينه وما كملتش، باقي لي صراحه شي حويجات. وكذلك مرتب سناني، واخا الدواء اللي عطاتني الطبيبه مجهد السنان الصراحه باقي مره كينوضوا عليا. فكرتوني واحد البنت كانت سولاتني على البامبوش، غادي نجيبهم نوريهم لكم. المهم البنات غادي نوريكم هاد الادويه، ولكن ما كننصحكمش يعني تاخذوا الدواء مديتكم راسكم. كل واحد على حساب الحاله ديالو، كل واحد على حساب لي زانديكاسيون ولي كونتر انديكاسيون. يعني كاين شي واحد كيكون عنده شي حساسيه اولا شي مرض، يعني ما تاخذوش الدواء هكا من دايتكم راسكم. سورتو ان لوبيوم صعيب بزاف، ولوبيوم ما خصوش يتخاذ مع بحال لوبيوم فيه واحد النسبه ديال الباراسيتامول. ابارامون ما نقدروش ناخذوه او ميم طون مع هادي مع دوليبرام. دونك عطاتني هذا البنات، هذا هو لوبيوم، هو اللي كيحبس ليا شويه الحريق. عطاتني دوليبرام، عطاتني هاد اموكسيلين اللي هو انتيبيوتيك. صافي هادشي اللي عطاتني البنات. وهذا هو البامبوش سميتو باغوكس. هذا راه رومبورسي من لا سيكو، يعني ما خلصتوش. هو هذا دابيتود كيعطيونا داك اولي دغيل، حيت هذا عجبني البنات حيت المذاق ديالو ما مجهدش بزاف، لو غو ديالو سوليوشن بور بامبوش. دونك هادو هما اللي كنستعملها البنات لسناني دابا، وباقا ما خديتش رونديفو. امير كان عنده رونديفو البارح مع الدونتيست ديالو، ومالوغوزمون قال لي حتى يساليو الناس كي سون اون اتونت اللي ديجا كليون عندهم ودي كا اورجون عادي يشوفوا واش يقدر يعني يعطيني رونديفو ولا لا. المهم غادي نحاول نشوف رونديفو في مدينه اخرى اللي قريبه لينا ان شاء الله. المهم الصاب غير يتكلموا ليا شويه هاد الايام. المهم بصراحه في الليل كناخذ داك لوبيوم ما تنبقى نحس بحتى شي حاجه. دابا شويه مره خصني منين ناكل خصني ضروري نبروسي سناني وندير لهم البامبوش. مره ملي كناكل كتدخل ليا الماكله في سناني عاد كيبداو يحرقوا لي. المهم اليوم غادي نفطر نتقاسم معكم الفطور ديالي، حيت كنت قاسمت معكم واحد لو كولي صراحه جاوني جوج ماشي غير واحد. ما عرفتش واش داروا خطا ولا هما صيفطوهم اون دوبل. جاوني دو كولي من عند لا مارك ريجنس بارك اللي هما كيديروا هادشي ديال البانكيك، كيديروا دي موفن، كيديروا داكشي ديال الفطور على الطريقه الامريكيه. والصراحه البرودويات ديالهم زوينين. انا غادي ندوق معكم لي بانكيك. اليوم درتهم بالكراميل او بور سالي، ودرت فيهم شويه د ناباج ديال الكراميل، وهنايا درت شويه ديال لي فخوي. وصافي خديت قهوه حليب. راجلي يلاه فاق
هنايا غادي يبان لكم دي كرواسون او زاموند كيعجبوه. البارح خديتهم من الدي. المهم كل واحد والفطور ديالو، اللي ما كيبغيش نوجد له الفطور ديالو البنات، حيت كل مره كيبغي الشوكولا، مره كيبغي اتاي، مره كيبغي الخبز والفرomاج، مره كيبغي لي بوتي بور. دونك كل واحد كيدير فطورو. دونك غادي ندوقهم معاكم البنات. مبغيتش ندير العسل، هادشي ديجا راه حلو. مع هاد لو بور صالي، كراميل بور صالي، نزيد كما شفتوا راهم ما قاصحينش البنات، رطبين. مجرد انكم يعني كديروا فيهم هكا المعلقه اولا الفرشيطه كيهبطوا. وعلى فكره هاد لي بانكيكس تقدروا تاكلوهم سخانين اولا باردين. انا ما سخنتهمش، خليتهم هكاك لانهم جاوني رطبين، ما تحتاجوش انهم يتسخنوا. فوالا دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاول نتقاسم معكم لا جورني ديالي. اي حاجه درتها، الا خرجت، الا تقديت شي حاجه، غادي نحاول نتقاسمها معكم. وكما العاده ديروا لايك قبل ما تكملوا لا فيديو، وبقاو معايا ما تمشيو فين. كوكو الغزالات ديالي، اليوم نهار جديد، اليوم الجمعه. غادي نمشي للبوسطه، كان الفاكتور داز وما لقانيش في الدار البارح، والله ما عرفت الكولي ديالهاش. غادي نشوف ديالهاش. المهم عندي شك، مي بارفوا كيجيوني دي بارتنيريا، كيجيوني لي ميل في دقه واحده وما كنبقاش عارفه شنو اللي وصلني وشنو اللي باقي ما وصلنيش. دونك دابا غادي ندير لاكو باش ندخل نجيب الكولي ديالي. صاي بنات، خديت الكولي، مي فرانشمون والله ما عارفه ديالهاش. ان الكولي جاني كبير، كنتسنى شي حاجه مي غادي يكون الكولي ديالها صغير، اللي هي اللي فريمون عاقله عليها. مي دابا الصراحه غنوريكم الكولي كبير شويه، ما تقيلش. المهم حنا غنشوفوا اونصومبل شنو كاينه. غادي نساين امير في الطوموبيل مشى يجيب شي حاجه، ومن بعد جو بونس غادي نمشيو لليدل. وإلا كان عندي الوقت غادي نمشي لبابو. الا لقيت شويه ديال الوقت كنت باغا نمشي نصور هكا جوله في بابو، وميم طون نشوف كاين شي حاجه جديده في لا ديكوراسيون. البليه وصافي. شوف هاد الوريدات شحال زويونين. المهم الحساسيه مره بارفوا كتسمعوا داك النفس ديالي، راه البنات الحساسيه عندي. الكولي هو هذا البنات، دابا شفت السميه منين جاي صافي عرفت شنو هذا. كادو خديته للحمايه في الفتره ديال الحجر الصحي، في الاول ديالها، باش صافي قالوا لنا صافي ما تبقاوش تحركوا وتمشيو عند حبابكم وداكشي. حمايه كان دار 70 عام، والصراحه كان مريزيرفي اون سال ديال لي فيت، وكان داير بروغرام. هما ملي كيديروا الرقم فيه الصفر، بحال دابا 10 سنين، 20 عام، 40 عام، 50 عام، فهمتوني، كيحتفلوا فريمون بانيفرسير كبير. يعني كيلقاوها في فرصه باش يعرضوا على العائله وياخذوا دي كادو ويشوفوا الناس اللي هادي شحال ما شافوهم. فحمايه كان داير الحفله ديال لي 70 ديالو في، يعني كان مريزيرفي اون سال دو فيت، وكان عارض على الناس. جاتنا لانفيتاسيون كلشي باغ بوست، مي ما كتبش مسكين. هو كيعجبوه بزاف هاد لي زيفينمون، خصوصا انه من النوع اللي كيعجبوه يجيو لي كادو. زعما حمايه واحد الانسان طيب لواحد الدرجه ما تخيلوش، غير كيضحك. بارفوا كنقول واش كيديرها بالعاني، يعني واخا كيكونوا عنده دي بروبليم ولا شي حد في العائله عنده دي بروبليم ولا هذا، غير كيضحك ديما. لو سوغير ما كيتحيدش من فمو البنات. المهم فان بغيف، وجاتو بهذه الفتره هذه، وكان بقى فينا الحال انه صافي كانوا عيطوا لينا وقالوا لنا راكم عارفين مع الحجر الصحي وداكشي ils vont annuler حتى مور الحجر الصحي. الوغ كو من بعد قالوا يمكن حتى ل 60 ملي ما داروش 70 عام غيديروا في 71 عام ان شاء الله، الا بقى الله يطول ليه في عمره، يديروا ديك الساعه عيد ميلاد كبير. وحنا غنمشيو عندهم السيمانه الجايه. ف قلت غادي ندي الكادو كوميم، واخا ما غاديش يحتفلوا به فريمون، وغادي نحاول ندير كاطو لانه كيعجبوه الكاطوات ديالي ديال لاكريم. وانا خديت ليه واحد الكادو من واحد الموقع اللي شفتو مؤخرا بزاف في الانستغرام، وقلت غادي نجربو. الصراحه فيه لي بارفان ابري فريمون غزاله البنات. دي كوفري الا بغيتو تاخذوا دي كادو، راه ماشي بارتنيريا البنات، راني شريتو. ما كون كانت بارتنيريا راني غنقولها لكم، راكم عارفيني ما عنديش الريح ملح. هذا الموقع سميتو نوتينو، غادي نوريكم شنو خديت الحمايه. والصراحه الاثمنه غزالين، عندهم دي بارفان، عندهم الماكياج ديال دو مارك ديما كيكونوا اون بروموسيون. دونك ان شاء الله غادي باش ندخل للدار غادي نوريكم شنو كاين ونعطيكم لو لين ديال لو سيت. نفتحوا معكم البنات كما شفتوا راه في الكرتونه، وداير له هاد البابي ابول باش ما يعني ما يتابيماش. غادي نفتحوا معكم. الحراره البنات اليوم
هذا هو لو كولي البنات. خدينا له هذا لو بارفان ديال اوغو بوس كما شفتوا. الباكاجينغ ديالو زوين بزاف. غادي نفتحو معاكم. نورمالمون كاينه ان بارفان، كاينه ان ديودورون وشي حاجه اخرى مبقيتش عاقله. المهم انا اللي كنت اختاريته ها هو البنات. غاديش يبان مزيان، اون لو فوا با بيان. هذا هو لو كوفري اللي خديت الحمايه. بون لو بري كان زوين بزاف والموقع سي فيابل، يعني اللي بغيتو تقداو منه على حسابي. العيد بلا بيت ما هو عيد، نقعد وحدي نغبن ونزيد، نتفكر ملي تقول لي تعيد وتعيد، مكتب تروح وتخليني وحيد. العيد بلا بيت ما هو عيد، نقعد وحدي نغبن ونزيد، نتفكر ملي تقول لي تعيد وتعيد، مكتب تروح وتخليني. يا البنات شوفوا شنو لقينا في الكوزينه. سي كوا سا؟ سي با اون اريني؟ ناري قداش البنات انا هادشي كنموت منه. شوفوا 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 يا ربي سميتها هادي، يا ربي اش هادشي لا مسمسمه غوز كهربي ان تروك كوم سا بيتان مورسو. ناري راجل خلاني مع الدخله للكوزينه غادي يجيب لي فطر لقى هاد الحاله هادي. يا ربي اش هادشي، ناري خلعاتني البنات. والله غادي نوريكم عمليه القتل المباشره. Ah là là, il bouge encore. Vas-y, tue-la. Non, ça se Non, va pas viens pas vers moi là. Vas-y, tue. Non, ça se fume pas, ça se tue pas en filmant une bête comme ça se fait pas. Je vais pas le tuer, jette-la par la fenêtre. Elle est immense. Avec tes chaussures. وهنا في عشيه جينا هكا نقادو شويه البالكون، وراجلي قال لي هاد لو كاكتوس خصنا نبدلو ليه لو بو ديالو حيت الا زاد كبر ما غاديش يلقى فين. البو اللي شريناه فيه صغير بزاف. على فكره البنات هاد الكاكتوس سولتوني عليه بزاف، خديته من ليدل، جابوهم في لي زاريفاج ديال لا سيمين ديرنيير وكانوا حاطين بثمن زوين بزاف اللي هو 9 € و99. راكم عارفين بحال هاد لي بلانط نورمالمون كيتباعوا غاليين في محلات اخرى، فما ترددتش وخديته، خصوصا ان لي كاكتوس انا كيصدقوا ليا من النوع ديال النباتات اللي كيصبروا لي. دونك زدنا عليه غير الطيغو بحال هكا وسقيناه وقديناه مزيان باش يجي واقف ما يبقاش مايل. صراحه البو جا هائل البنات. غادي نشاركو معكم ان شاء الله في الجوله في البالكون. التحليه ديال النهار ديال اليوم غادي تكون عباره عن كلاص سهل في التحضير والمقادير ما فيش بزاف كما عودتكم. بالنسبه للمقادير هنايا اول حاجه غادي نحتاجو واحد الساشي ديال الكريم شونتيي بمذاق الفانيلا. انا استعملت هنا جوج لان هذه من الحجم الصغير كتكون عند الاتراك فيها غير 75 غرام، دونك خصكم تستعملوا ساشي اللي يكون كبير. وهذه صاد يعني انها ناتور، بغيتو تخليوها هكا تجي غير بالمذاق ديال الكراميل، سينو غادي نزيدو ساشي ديال الفانيلا باش تعطيكم الكو ديال لافاني. كذلك غادي نحتاجو تقريبا 120 غرام ديال الكاوكاو مهرمش محمر ومهرمش، نسيترو ديال الحليب اللي ضروري يكون بارد مزيان، وهنايا عندي 2 العلب ديال الياغورت بمذاق الفانيلا اللي غادي يعطيونا نكهه زوينه للكلاص. دونك في اول مرحله غادي نطلعوا الشونتيي، غادي نضيف ليه الفانيلا دابا باش يتخلط مزيان ويعطيني الكو زوين. غادي نضيف نسيترو ديال الحليب اللي يكون بارد، صافي وغادي نضربو حتى يطلع ليا مزيان. غادي نضيف الياغورت بمذاق الكراميل، العلبه الثانيه، وغادي نعاود نرجع نخلط مزيان حتى يتخلط ليا مع الخليط ديال الشونتيي.
هنايا ضفت الكاوكاو مهرمش وغادي نخلط غير بشويه. لاحظتوا راني ما استعملتش الشلاضيه كبير، دونك خذوا شي بول اللي يكون كبير وتقدروا تخلطوا فيه براحتكم. دونك غادي نخلطوا غير شويه بشويه، ومن بعد غادي نعاود نضربوا باش نتاكد بان كل شيء مخلط مزيان. صافي هنايا كنحس به تخلط ليا مزيان. عاود زيد تخلطوا بالضراب باش نتاكد بانه مخلط ليا مزيان. دونك هنايا خديت المول اللي غادي ندير فيه لاكلاص، ممكن تختاروا اي مول بغيتو. فرشت له هاد الورق ديال الطبخ لان عندي هذا كيتحرك شويه، يعني ما بقاتش السطح ديالو، وفرشت ليه الفيلم اليمونتير هكا باش يجيني ساهل باش نحيدو من بعد. دونك غادي نفرغ فيه لاكلاص ديالي وغادي نقاد. كما كتشوفوا الكلاص ديالي تقاد مزيان. غادي نغطيه بالفيلم اليمونتير وغادي ندخلو للكونجيلاتور يبرد على الاقل 4 ديال السوايع، وعلاش لا اكثر حتى يرجع بحال الحجره. من بعد ما دازت تقريبا 4 ديال السوايع، انا ما بغيتش نصور لكم النتيجه في الظلام، فخديت الشاليمو وبديت كندوزو في الجناب ديال المول غير باش يديمولا ليا دغيا. ممكن تستعملوا فوطه فيها الماء طايب كيتحيد بكل سهوله كما كتشوفوا، ما كيتهرس ما حتى شي حاجه. وداك الفيلم اليمونتير هو اللي غادي يعاوننا باش نحطوه فين ما بغينا. كما كتشوفوا غادي نحيد الفيلم اليمونتير وغادي نديرو في الطبق ديال التقديم. صافي هنايا غادي نزينو بشويه ديال الكاوكاو مهرمش اللي خليته، والكراميل بور صالي انا عندي هذا غير المشري. كذلك غادي نستعمل ناباج ديال الكراميل، ما بغيتش نكثر بزاف هكا كيجي خفيف. والصراحه المذاق ديال الكاوكاو مع الكراميل كيجي روعه ولذيذ بزاف. كنتمنى هاد الوصفه تعجبكم وتجربوها. ما تنسوش ترسلوا لي الصور في الانستغرام باش نشاركها معكم. كذلك كنتمنى ان الفيديو تعجبكم ان شاء الله. غادي نحاول نرجع اكتيف بحال الاول. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى الثقه اللي كديروا فيا، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. تهلاو في ريوسكم والى اللقاء.